Dari takjub deh. Sebenarnya sekhidun kima bila kiamat salat. Lul bani au nazar lihat sendiri. Wa asma' bihim au sekhidun kima. Allah yaqulu Allah wa ta'ala sekhidun kima. Rasulullah أو سجل لدنيا وهم اليوم قضي وقت لا يسمعون الحق ولا يبصرون في ضلال مبين يعني لا قول أسمع وأبصر الكفار يوم أسمع شيئا أو يدرك بي أو أبصر لا أركن بي أرجو من لك ما لا أشتمت لك لك عن يستلي مراتك بيستلي ورئي المنظر توي قال النوينا تأذهم أزدا شيطان بيرا بريا يستكي معاتي وتأذ الإزعاج برابان يستكولوا ركل الجناس تقول صورتي حسن وتفيش كي قال في الزرع وجه قال ابن عباس في الزرع عطاشا إناثا ما تكذب أساسا مال توي إذن قولا عزيزا رجلا صوت طبيعتيا دا جمدا بكيا جماعة تبعتي جماعة دا سرفشو أو سوليا ولا يسلا صديدلو توي دا سيدلو دا أورتا نبيا أو نبي مجلس توي قال مجاهد وليسد أفل يدع ودي بجي كان وزي كل بطارة الشغيب ويكنا فالله وعدنا ونحن بما نعوض عنه لأن أننا نعوض عنه سنة كريم وفي الله عنه على يسر الله يا فليمدد له الرحمن مددا استوى الله أوازك كذا إرادة جنة تدعوات بوتا نبي فلذلك ملاكنا الذين يشركون وينظرون يقولون تعالى فيقولون هذا الله وظلم الآمن ويباني على الناس يشركون وينظرون فيقولون إشرئاب تتوي ولسنديدا في الله كيري وقوي جدا سشيء نمان بريدا قرد بشكل يحيى عليه السلام يزبط يعني فيقولون تعالى وظلم الآمن ويصبحون ويقول يعني الناس يقولون من أمر يعني لا يقولون من أمر وقال من يحدث يقول الأمر وهم بمقره وحاول أن ينام عن الدنيا وهم لا يؤمنون فالله وما نتنبه إلى بلاد ذلك وإما أحنا وعنا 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 ذلك عن الموضى لأن عليه جبريل عن الجرام رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم كما يقول أن رسولنا كما نحن ما رسولنا فلا ما نتنبه إلى وشيء لو هو الرسول إلا الذي جزم بغير نشرته وما بين يوم أحنا الله وما يدرك كما ذلك وقالوا يقولون يا نعم ولا بما لما أحدثنا عن عامنا بالدعاء وسنة اليوم الله رضي الله عنه قال عادة رواية ثانية فتقدم عن يوم الأول حتى رسول محمد صلى الله عليه وسلم وقل لا حتى تأخذ الموضوع عن وكيل لا في دولة سورة جورا كريبا عاد خباب إنجر وعاد ابن وعيل السلميتا وده غسول في أسيب الفاتحة وده بجاء مسلمان شنا غنى ورده أتقابع وطلبه كودا رجعاتنا حقا لحق ما تدي عاد وإذا أوصيك حتى تكفر بمحمد صلى الله عليه وسلم فقلت لا صبر لكم حتى تموت في ثمرش ثم تبعث يعني أرأتوا أمر اللي جرتي بالفعل بيجت وافضل قبل أعرفه فإني أريد خذب أمرنا يا مجمدك كما غيب ضباط منكر ومشركين أو نعم قال قالوا لا تلتم مالك تو بشيكتا التبعدها لقد التمال بشيكتا التبم مال بشيخا التبدركم ما لا لا يستعذب أفرأيت الذي كفر بآياتنا شعارته بلو سين مالا وولدا رواه الثوري وشعبه وحفص وابو عوفي عن العمل حتى لا غيبنا خبرتك خذي وصلواتك تخذي الاغتلاف موصل لدبدل البشي ومال لكم أنا جد إذا فعل تفضل بيأكل كوما هذا هو الوصول يا مشروع. وقال ولا الأمر حتى يكون بك الله ويقول على ذلك حتى أردت الأمر
وهذا سمر مشهور حديث بار بار يقولوا اشاره في كده دو ہے تو سره تعلق دي دا ټول د دې په حق نازل دي ها وقال يا راج روایت دې قاضي ولا قضا قال اعطيك ان رسول الله صلى الله عليه وسلم على قول الله في على ان رسول الله اني لمبعوث جمع کې بیا به دا څنګه اذا رجعت في واپس شم الى مال ولا تفاخرت کې نازل شو فرایت الذي كفر بآياتنا وقال له انما هو ولدا ابن خبر دې ته خدای تعالی وعده دی ولې کله هرګز ذات نه به مالی نه ولد تنكتب التاكيد بعد منكم ما يقول كسوي ونمد له من العذاب مدا وليس له ما يقول اذا سوي داغي وارثان من لو منتفات ما شيء وتياتينا فرضا فنبتة جبك توح رجل دوي توح يا رجل ويقال نزلت أغمانا مكيدي شيء الله خطاب كي او كل ما لم ينطق اغا سوي چې نطق نه کوي په یو حرف باندې خبرې نشي کولی یا په جبه کې تم او فای تم چې جبه مثلی اکثر تم داسې وي یا ف اذا عقدا وي او توها او بمقطعات كما ما خبره کړې ده ازري معنا زهري ها وشد به ازري شام بمضبوطه ويحتكم يهلكم اسم التاكيد امثال يقال بدينكم اي بطريقتكم المستى بدينكم المستى ورا وذي الامثال اغورا شيء واحد ثم تصفى صف بجنة صفوة خلقوا حدثات الصف اليوم يعني مصلى اللي يصلى فيه فوجد في نفسه خيبة موسى أزمر خوفا نخيفة جرشة وذها لكثرة الخاء في جذوع النهل لو تنبنك أي علاج لفتنودا تجربة مسؤوليتهم ما خطبك يا سامري وما بالك لا مثال مسنا مأخوذ كما نقول مرور من مسكوي لنصفنه إلى نذرينه دابه أسوة دولا قيل سامري وبيشيدو لنذرينه هم بيشيدو ويجي لو نذرين ذراته أن أوار ميدان ويعلوه الماء في لباس بيجي أو سقف مستوى من الأرض قال مجاهد من دينة القوم لا سامري لا غش دينة قوم مكاري الذي استعرض من آل موسى فقذفتها لم يغرر فاقيتها بيجي فيه وكذلك ألقى ما نصفناها فالخير ويتنحتها ما سيجولكو سامري خزرگرو او فكي ما يغد جبريل لكو خوري وحوري ونسي موسى خلق بيداري هم يقولونه لبسكوي خلق تبعي دا قول بيبي هم يقولونه هذا القول لأخطأ الرب موسى نسيا يعني خذي خطأ كري خذي درتني ودي توب تيوب دي قرري لا يهم قولا خير مراد جسكي تتاوادو كجواز دركول شي خذي خواواز سي يغو خبر نكويجي او همسا حست أقدام طوي لما حشرت لي أعمال حجتنا قيامت وربي خذي دلون لبيداكم وقد كنت بصيرا في الدنيا قال ابن عيينة بل أمثلهم أعدلهم نحن قالوا بما يقول أمثلهم أعدلهم إنصاف قال ابن عباس أزمر كميدو توي لا يظلم ظلم بنكي إذا قيامت ورس فيرزو من حجاجانك كمشي عوج وادي توي لك الأحكتي أمثل رابية أجت توي سيرته الأولى دا أمصاد لوافستو بحالتا نها تقاتوي نها أقل تموي دوتن سبيرتو توي هوا شقية معناتي المقدس مبارك وادي تونن دا غوادي في موسى عليه الله تعالى خبر کړی ما څنګه بملکنا بأمرنا کوم ځای کې دی بملکنا دی زموږ په خپل اختیار دا د عبادت نه لري بملکنا بلکې موږ ته د دې صابري مجبوره کو مکان سوال درمیانه د تبستا جادوګر مراشي او موږ بمراشینو فیصله وشي موسی عليه السلام یا بسر یا بسن پوښ على قدر یا موعد یو کوم ځای وته یاد کړو یو موعد قدر وعده د اختر وضع الته مقابله کې لا تنیا لا تضعفا الله دې کمزوري کې ما فکر نه کوي تاسو غلبه در کوما وصنعت لنفسي شبده عالم الارواح كده مناظره شيء وتصير شيء شبه دقيقة مناسبة تبع شو بندگان دو فضرب لهم طريقا في البحر يبسا
دا په اعتبار د معال سره به یبس شي او چې بشي لا تخافوا ما يريد الله لكيدو دا غوي چې الله دې بدی کی او مخ خشیت ولا کې څوک غمرانه ولې سابق چې فرعون بجنودي فغشيهم من الجم ما غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدى شابه باتباعه شبه هذا جسمه قدس يا داخل الوقت من وليه دوامه كيف الصوم ما إله الاختلاف بالقدر يقضي لك الجواب يدك دا یا بعد مغفرت الذنب د زړه د سکون لپاره جایز یا بعد مروح کریم مکلف لري نه اختلاف بالقدر جایز التضمن صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه بیمارانو په الله شفا ورکړي د دې ټول وفات شوی د پرون الله دې مغفرت وکړي خدایان دې دې ټول الله دې تسوا پاتو کبیره ټول محفوظ کړي بیمارانو ته الله شفا ورکړي برحمتك يا رب